أنا ست بيت شاطرة وطول عمري جوزي بيحكي ويضحك عني، متجوزة من 5 سنين، وفي الشقة اللي قدامنا كانت ساكنة واحدة مطلقة وعايشة هي وبنتها الصغيرة لوحدهم، وكان باين عليها إنها غلبانة ودايما أشوفها بتتكلم معايا باحترام، وطبعا عينها كانت هتطلع على جوزي وأنا كنت واخدة بالي وساكتة، عشان بصراحة أي واحدة بتشوف جوزي بتتهبل عليه، دايما واخد باله من لبسه والعربية دايما مغسولة، ده غير البرفانات اللي بيحطها، وكنت في الأول بقول عادي لحد ما جارتي دي بدأت تدخل عليا بالذوق والأخلاق وبقت بتدخل بيتي عادي، ويوم ورا التاني كنت بلاحظ تغيير في لبسها وطريقتها، يعني مرة ألاقيها طالعة بهدوم ضيقة ومرة تانية حاطة ميك اب كتير، وكنت بلاحظ إنها بتحاول تلفت نظر جوزي ويتكلموا عن الطبيخ والعفش، وبدأت تحكي ذكرياتها مع جوزها، وأنا كل ده مش واخدة بالي إنها كانت بتحاول تلفت نظر جوزي، وفي يوم اكتشفت إن جوزي واخد رقمها وبيكلمها لما نسي تليفونه مفتوح قدامي وأنا شفت رقمها عنده، وفي يوم لقيتها بتتصل فرديت عليها قبل ما هو يرد، وأول حاجة قالتها وحشتيني يا أستاذ حسام، مش ناوي تشوفني النهارده؟ وهنا أنا اترعبت وقفلت المكالمة وأنا مخنوقة وحاسة إني هعيط من القهر لأني مش حرماء من حاجة. ساعتها واجهت جوزي، قال لي أنا عمري ما قلت لها أي حاجة وكنت مديها رقمي عشان عايزة تشتري عربية، لكن دي أول مرة تقولها صدقيني، وهي لما لقت المشكلة قامت لقيتها خدت بنتها وراحت تقعد عند أمها، بس ساعتها جوزي قرر إنه يحل الموضوع بطريقته وراح متصل بيها هزقها قدامي ومسح رقمها، وكمان قال لي لو عايزانا نسيب البيت ونمشي ما عنديش أي مشكلة، وفعلا كنا هنعمل كده، بس جارتي سبقتنا وهي اللي مشيت الأول عشان الكلام بدأ يكتر عليها بسبب إنها طلعت ست مش كويسة.